مساء الخير يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب دايما بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض دبابيس الفراخ بطريقه مختلفه شويه عن اللي متعودين عليها، بس لذيذه قوي تستاهل التجربه. معايا هنا بقى الدبابيس بتاعتي وطبق فاضي هنزل فيه بدقيق ونشا وملح وفلفل اسود، معلقه كبيره بابريكا، وكمان معلقه كبيره توم باودر. وهبدأ بقى اقلب كل التوابل دي مع بعض مع الدقيق والنشا. هنزل بدبابيس الفراخ بتاعتي كلها في الخليط ده عشان ابقى هرو كله من بره. هبدأ بقى اغطي الدبابيس كلها بالدقيق والنشا عشان يدخل الفرن. لازم اغطيها كويس اوي بطبقة كويسة. خلاص كده كل الدبابيس بتاعتي اخدت من الدقيق والنشا والتوابل. هجيب بقى بايركس او صينية هدهنها بالزيت كويس قوي عشان لما ارص فيها الدبابيس متلزقش مني. وهبدأ بقى ارص الدبابيس بتاعتي كلها جنب بعض كده. وبعد ما خلصنا رص الدبابيس بتاعتنا هدخلها فرن سخن 25 دقيقة على درجة حرارة 200. والفراخ بتاعتنا هتتسوى على 3 مراحل. أول مرحلة هتدخل 25 دقيقة، وبعدين هخرجها أقلبها كلها عشان الوش التاني يتحمر، وبعد كده هدخلها كمان مرة 25 دقيقة، وبعدين هخرجها آخر مرة بقى عشان ادهنها كلها بالصوص وادخلها تاني 25 دقيقة. وبعد أول 25 دقيقة هقلبها بقى كلها على الوش التاني. وبعد ما نقلب الدبابيس كلها هدخل الفرن تاني 25 دقيقة، وهنحضر الصوص اللي هتستوي فيه في اخر مرحلة. للصوص بقى بتاعنا حوالي 4 معالق كبار صوص باربيكيو، ومعلقتين كبار عسل نحل، واخر حاجة رشة ملح صغيرة قوي. وهنقلب بقى كل ده مع بعضه. وهنستنى بقى الفراخ لما تخرج من الفرن، هنزلها كلها بقى في الصوص ده، وبعدين هدخلها اخر 25 دقيقة في الفرن. خلاص كده الدبابيس اتحمرت كويس قوي من فوق ومن تحت. هنزل بقى فيها بالصوص اللي انا حضرته. هحاول اغطيها كويس قوي من فوق ومن تحت كلها. تقدري كمان تجربي الوصفة دي في فرخة كاملة، بس هتاخد منك وقت شوية. بتقطعي الفراخ بقى نصين كده زي الكتاب المفتوح، وتعمليها بنفس الخطوات وتدخليها الفرن برضو هتبقى جميلة قوي، بس زي ما قلتلك هتاخد منك وقت. وممكن كمان الأجنحة تبقى برضو جميلة قوي فيها. وممكن البانيه بقى لو ما عندك بانيه ومحمرة شوية بانيه وعايزة تعمليهم بنفس الطريقة كده، بعد ما بتحمريهم وتخلصيهم بتنزليهم بقى في الصوص ده اللي هو العسل وصوص الباربيكيو، وتدخليها الفرن تاخد 10 دقايق كده بس. بتبقى جميلة خالص، وتقدميها بقى مع المكرونة بتبقى جميلة قوي. خلاص كده بعد ما خلصنا كل الدبابيس وحطيناهم في الصوص، هنزل بقى بالصوص الزيادة ده كله هوزعه كده على كل الدبابيس عشان يستوي بيه كويس في الفرن. هدخله بقى اخر 25 دقيقة في الفرن بالصوص ده. طبعا الصوص ده هيتقل خالص ويكرمل كده تحته ويبقى جميل قوي.
خلاص بقى خرجنا الدبابيس بتاعتنا واخد اخر 25 دقيقة في الفرن، يعني الوقت اللي اخدته كله ساعة وربع في الفرن. الصوص بتاعنا بقى اتكرمل خالص عليها وخلاها جميلة قوي، وكمان اللون بتاعها جميل. بجد جربوها هتعجبكم قوي. هقدمها بقى في طبق كده. عايزه اقول لكم مستويه قوي، يعني انا مش عارفه امسكها، كل شويه بتتزفلط وبتقع. بجد جربوها هتعجبكم جدا. وكمان اللي بيحب الطعم الحلو مع الحادق هتعجبه قوي. تعالوا بقى نجرب واحده كده ونشوفها ايه الاخبار، مستويه ولا مش مستويه. لا جميله خالص، والطعم اجمل كمان. شايفين من جوه، وده شكلها. اتمنى تجربوها هتعجبكم قوي يا جماعه بجد. بتبقى جميله قوي مع المكرونه، او ممكن مع عيش بقى وبطاطس. وبس كده وصلنا لنهايه الفيديو النهارده. عملنا النهارده دبابيس الفراخ بصوص الباربيكيو والعسل بطريقه بسيطه خالص وسهله، هتعجبكم قوي. جربوها وقولوا رايكم في التعليقات. اتمنى يكون الفيديو عجبكم النهارده وتكونوا استمتعتوا بيه، ولو عجبكم بقى متنسوش تدعموني باللايك والشير والسبسكرايب، وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد انا بقدمه. باي باي.